كصن قصايبجن يا حلوات، الشاب المرجف قلوبجن مات. لحد هسه يمكن باكي شطين البكي على الزين هم زين. يقولون لمن جاي يدور على عليوي. انا شارد من الجيش. زين سيدي، احنا هسه شو نسوي؟ تاخذ وياك اثنين منتسبين وانا اخذ البقية ونطلع نتابع خط السير مالهم ونداهم كل القرى الموجودة. ها سلام، شو الاخبار؟ الامن والشرطة مطوقين التسيب كلها. رحمه ما مسوي شيء. حس الامن يقول ان المنطقة الدسيماويه مقبله على احداث كلش مخطره. تاخذها انت. يما عليوي. ولا انا من البارح لليوم مدوهر قلبي ولا شفات عليها يا صينية. انا اذا احكي بصراحة واتمنى تقدر صراحتي. وانا حين راح اقدرها صراحتك. لا سيدي. العيب لا تهور، اروح لك فدوه، لا تهور. ما منها يا هديرس، الليلة لازم اكتله. قل لها ابن محيسن ظلمتوه ما تخلص لحد، وكشخيل بيبان غصره مفتوحة لكل الوادم. احنا اهل الجنوب سنين يا ابو سنين شفنا ضيم وعوز وهمال من الحكومات كلها، وظلت عندنا بس الضحكة. اظن هم يريد من هنا من عندها.